الو مساء الخير. الو مرحبا. شلونك يمه؟ الو بيك. يمه من ساعة ابني مدهدش دولار ما ادري شلون مشتبه بالرقم. الو. اي بعد امي شنو روح فهو الولد اشتبه بالرقم ودهدش دولار فودينا الدولار فدوى اروح ليك. ما يخالف. اي والله بعد تروح هسه انتظر الدولار يجينا مو؟ ما يخالف، هسه ماكو احد بالبيت، خلي احد يجي يلا. يلا يما بعد امك بس. ما اعرف، انا ما اعرف. يما سوي هندو 2000 دينار. اي ما يخالف. بعد امك اذا 5 بعد احسن. اي والله يما فدوى روح ترى انا هم كبر امك وكبيره وتعرفين خابر نص اللي نقعد بس لا خابر. ما يخالف. اي والله بعد روح سوي ابو 10. الو يما سوي ابو 10 فرد نوم. لا بعد امك على وين ما اشوف والله ترى اخابر المخابره. بعد امك تعال وديني للتواليت. بعد امك تعال نمشي. ها بعد امك الف. الو يما الف برقبتك هان. بعد روحي انا بانتظارك. بعد امك ترى طاحن سنوني. خيب العبده.